وكتبقى هذه من ألذ وأفضل الحلويات البلدية الزمانية اللي كتحمق الكبير والصغير. اللذة ديالتها لا توصف، بلا زبدة ولكن راها كتذوب ذوبان في اليد قبل الفم. هاد الحلوى هادي قديمة شوية وما بغيتهاش تنقرض صراحة، بغيتها تبان. وجربوها بنات اليوم اللي كيعجبوهم بحال هاد الحلويات هادو. سجلوا الوصفة عندكم وما تخليوهاش عندكم، بارطاجيوها على ناس اخرين باش تعمل فائدة على الجميع. واهم حاجه كثروا اللايكات الفيديو باش يتشاف ويقترحوا اليوتيوب. حلوه اللي زبانيه لذيذه، وبزاف ديال السيدات شكروني انني فكرتهم في المقادير، فانا جبت لكم نصف الكميه باش تزعموا وتجربوها. تبعوا معايا الفيديو للاخير. عندي في هذا البول اولا قصريه جوج ديال البيضات، وكاس ونص ديال سكر سنيده. اللي بغات دير غير كاس فممكن، ولكن حلاوتها كتجي هي هذيك، وانتوما كيبقى لكم الاختيار. عندي كذلك كاس ونص ديال الزيت. اللي بغى يضوب المقادير فيرجع للقناه، راني حاطه المقادير مضوبلين. عندي ساشي ديال سكر فاني، نكهه ديال فاني. غادي نضرب هاد السنيده والزيت والبيض مزيان، يا اما بالفوي يا اما غير بيديكم. من الاحسن الا كانت السنيده رقيقه. انا كانت عندي سنيده غليظه شويه فغربلتها، اولا كطحنوها شويه. صافي. غادي نضيف دابا جوج ديال الخمارات من فئه 8 غرام الوحده. كيف ما كتلاحظوا راه ما فيهاش مكونات اللي بزاف. صافي. هنا غادي نضيف الدقيق تدريجيا اللي يكون مغربل بطبيعه الحال، ومن الاحسن يكون دقيق نوعيه جيده خاص بالحلويات. كنبقى ندخل في الطحين يعني شويه بشويه، وانا كنخلط وانا كنضيف حتى كنتحصل على واحد العجينه اللي كتكون رطبه. ضروري العجينه ديالتكم تكون رطبه كيف ما غتلاحظوا معايا في الفيديو. وبقاو معايا حتى الاخير باش الا جربتوا هاد الحلوى تصدق لكم 100%. مازال غادي نشارك معكم الصوص اللي كيعطيها ديك الرطويه كامله اللي شفتوا معايا في اول فيديو. صافي كنتحصل عليه بهذا الشكل هذا، كتكون ايدنا الاخرى ناشفه وكنقيسوا بها العجينه بهذا الشكل كتكون رطبه. هنا جبت الطاوه ديالتي فرشت ليها ورق الطبخ، دهنتها بالقليل من الزيت، بعض المرات كنخرجوا فيه كيلصق. صافي كنبدا نشكل هكا كويرات يكونوا متوسطين في الحجم ديالهم. شويه كبرتهم. وديروا في بالكم ان هاد الحلوه هذه راها كتنتفخ في الفران، فباعدوها شويه وديروا القياس ديالكم، ما تكبروهاش بزاف وما تبسطوهاش، يعني غير كوروها وحطوها حيت راها كتنفخ في الفران وكتبسط. صافي كندخلها الفران طيب عادي، طيب عادي. الفران كيكون ساخن من قبل، كندخلوها الفران من الفوق حتى كطيب، وكنهبطها يذهب اللون ديالها. صافي. وكنوجدوا الصوص اللي غادي ندوزو فيه هاد الحلوه هادي. عندي هنايا نص لتر ديال الحليب اللي خويته في هاد الكاسرونه، وعندي باكيه ديال الكاكاو الحلو، الوزن ديالها 100 غرام والثمن ديالها 5 دراهم. غادي نخويها كامله. من بعد غادي نضيف ساشي ديال الكاكاو المر باش كتعطينا داك اللون. اولا الا عندكم ديال العبار ديروا معلقه كبيره، واللي ما كيبغيش الحليب راه فايد ليا مشاركه معكم حلوه بالصوص ديال ماء الزهر. تقدروا ترجعوا للقناه غادي تلقاو عده حلويات اللي في المتناول. صافي كنخلط كلشي على البارد، وغادي نديه على النار مع التحريك المستمر حتى يغلى ويعاود واحد جوج غليات، وكنطفي عليه النار. ومن الافضل هاد الحلويات اللي كيتحضروا بهذا الشكل هذا، او الحلويات ريشبون بصفه عامه وبحال هاد الغريبه، في هاد الحال بارد صراحه كيجيو زوينين في الخدمه ديالتهم وكيبقاو لينا مده طويله، عكس الا كان الحال سخون فكتكون ضروري الثلاجه. من الاحسن الواحد يصيبهم في الحال بارد، واخا يكونوا خارج الثلاجه ما كيوقع عليهم والو. صافي كيف ما شفتوا هنايا الصوص ديالتي بعد ما حيدتها من على البوطه كنخليها تبرد واحد شويه فقط،
وكندوز فيها الحلوى. صافي وغادي ندوزها في الكوك اللي يكون نوعيه جيده. انا عندي هنا كوك ميدم زوين باش كيجينا المذاق ديال الحلوى زوين. كنحاول هكا غير ما نقيسهاش بيديا باش كيبقى الشكل ديالها زوين. صافي وكنستمر بنفس الكيفيه حتى كنسالي الحبات ديالتي كاملين. وراه ماشي غير ديك الطاوه اللي شفتوا معايا، راه عمرت واحد الطاوه صغيره كذلك. واخا عطيتكم غير نصف المقادير راه كتخرج كميه اللي لا باس بها. صافي وكنستمر. وإلا برد لكم هذا الصوص تقدروا تسخنوه شويه تدفيوه وتكملوا بنفس الطريقه. الا وصلتوا لهنا ما تنساوش داك اللايك، هبطوا ديروا لايك وتعليق زوين بحالكم. تعليقاتكم كتفرحني دائما وكتشجعني نعطيكم المزيد من الوصفات. الصراحه والله ما كرهت تجربوها حتى نتوما كيف ما جربوها عده سيدات. جربوها وعاودوها، يعني في اي عيد وفي اي مناسبه كيرجعوا القناه وكيجربوها. صراحه كتفرحوني بزاف بزاف بالتعليق ديالكم وبالتطبيقات ديالكم. فهنا بعد ما ساليت الكميه ديالتي كامله، انا هنا راه الحلوه هذه كنبغيها هكا كبيره حيتاش ما كنلصقهاش، يعني كنخلي كل وحده بوحديتها. فكنفضلها تكون شويه كبيره بهذا الشكل هذا. وانتم كيبقى لكم الاختيار، يا اما صغروها يا اما كبروها، كيبقى داك الشيء لكم نتوما. شوفوا معايا غنعاود نشارك معكم القوام ديالها. وكيف ما كتلاحظوا راه غير كنقيسها دغيا دغيا كتذوب. راه رطبه. ها نتوما شوفوا راه الفيديو شارح نفسه بلا ما نشكرها لكم بزاف. راه الرطوبيه ديالتها راه لا مثيل لها، راه ريش بوند وماشي بحالها. هاد الحلوه هذه راه فاتت ريش بوند في الرطوبيه صراحه. والله يسمح لواحد السيده كتبات لي واحد التعليق انني غير كنكذب على الناس وراها ما كتجيش رطبه وما كتذوبش ذوبان وغير كنضحك على الناس. هانتوما اخواني اخواتي راه الفيديو قدامكم وراه جربوها عده سيدات وعجباتهم. غير الله يهدي ما خلق وصافي. داكشي علاش فالطريقه كتلعب دور كبير في نجاح اي وصفه. فكملوا الفيديو من الاول حتى الاخير. كاين اللي كتدخل كتاخذ غير المقادير وكتخرج كتجرب الوصفه وما كتصدقش ليها وكتلوم صاحبه القناه. فكملوا الفيديو باش تستافدوا اكثر. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، هذا هو الشكل النهائي. نتمنى نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم. هذا هو الشكل النهائي ديال الحلوه ديال اليوم. بارطاجيو الوصفه ما تخليوهاش عندكم. بسلام عليكم الى فيديو قادم بحول الله، الى اللقاء.